اليوم غنوقفوا عند الياس المالكي. هذه الظاهرة فيها جوانب سلبية، فيها جوانب ايجابية. احب من احب وكره من كره، هذا الشاب يستحق اليوم الدراسة والوقوف عليه. سمعوني يا المغاربة مزيان، لان هذا الشيء اللي غنقول اليوم مهم بزاف، والامور متداخلة ومترابطه. شنو قال هذا الولد هذا الياس المالكي؟ قال كلاما، قال لك ربح 350 مليون. شحال يدير ب 350 مليون؟ 100 مليون غنعطيها لولا الظروف، 50 مليون يفرقوها الراقي مع داك الولد الاخرين، قال لهم حتموا شوية مسك عليهم الله، و 200 مليون غنبني بها البيار في الحوز. مزيان، سمعوا لهاد. عمنا ما كاينش اللي غيصيفط. انا بصيفتي président صاحبوني ايت منا، صاحبوني انا ايت منا. انا راه كنتمنى يجي هذا اللقب اخويا. سدوا ديك. اول حاجة شو لابس؟ لابس راية فلسطين. الياس حيت ما عرفتش كتكتب شي تعليق كيبقاو يعلقوا لك لا التفاهة. هكا مرة كنبقى نتفكر كاين هادشي مخدوم حنا عايقين به. دابا هاد الولد داير لي رايه فلسطين، بعدا دير لي رايه فلسطين ولبس لي اللبسه ديال الصحراء المغربية مزيان. تصور عندك شاب ال live وصل وقيلا المليون ولا شحال عنده ال live واحد الليلة. شي انا لو قدرت غير داك الشاب المغربي نلبسو رايه فلسطين رابح، يخشي لي رايه فلسطين والصحراء المغربية رابح معاه، ومبقاش كيخسر الهضرة مول تجربه الحبس. قليل فين كتزلق له شي كلمة، كيبان بانه استفاد من الدرس، وهذا امر ايجابي. شوفوا اول حاجة لابس ليه رايه فلسطين في عز الازمة ديال فلسطين، هذه وحده. سمعوا مزيان. شدوا ديك 350 مليون، نمشيو نشدوا منا واحد 200 مليون نبنيوها بيار كما اتفقنا في الحوز ان شاء الله كامل نبنيوها بيار ولا الرمل. واحد اخر دابا ضرب 200 مليون ولا 400 مليون وكان شي كاين الهريف قال لك 200 مليون بني الحوز، وبسبب الحوز وبسبب الامازيغ بعض الشكايات دخل الحبس هذا السيد. دابا هادي ماشي خلينا نوقفوا واحد لحظة تامل في سلوكاتنا. هاد الولد علاش غنديو الحبس؟ قبل ما يهضر على الامازيغ عطى 5 المليون في الحوز، وقلتها ملي كان في الحبس راه قلتها، عطى 5 المليون للناس. علاش كنتربصوا ببعض بالناجحين ولا بالاخطاء ديال البشر؟ علاش ما كنتسامحوش؟ علاش؟ تصور عطى 5 المليون سميتو الامازيغ، وكاينه بعض الامازيغ لا اقول اما تلقاه ما عطاتها 4 ريال، وعطاه هو عطاه 5 المليون. شحال هذه في بحالو بحال المغاربة، ساهم مع خوتو الامازيغ. خرجت له واحد الكلمة ولا كلمة ما غير موفق فيها، ما كنتفقوش، وهو براسو راه اعتذر عليها. واش الحبس واحد الحملة هادشي شنو هادشي كي كنديروا الناس؟ يا ريت ديك الحملة اللي درنا عليه نديروها من فائدة القضية الامازيغية على صعيد اللغة ديالها وعلى صعيد بزاف د الحقوق الامازيغية ضايعة. ولكن البشر كاين اللي باغي يعيقون في القناة اليوتيوب ديالو، كاين اللي كيف يقسم عنده محتوى. الياس مشهور الامازيغ كانوا كيهضر ما كيفكرش في العواقب. ردمناه في الحبس، شديناه، خرج من الحبس. شحال يعطي الامازيغ دابا؟ 200 مليون. ياك هادو هما الامازيغ مالو. اذا من خلال هذا السلوك ديالو واش ما كانش خصنا نعالجوا داك السلوك ودفمو بعيدا عن الحبس والقضاء؟ بقى دخل الحبس. السيد هو دابا كيف داير؟ علاش ما كانش نعطيوها شي 200 مليون بنيها بير في الحوز؟ نعاودوا شي مسجد نصلحوه، شي مدرسه نصلحوها. هادشي انا ما نتكلفش حيت مسخسخ ما نقدش، ولكن الفلوس تمشي عند الرجل المناسب اللي غيدير هادشي والناس غيسهروا على هادشي. ونشدوا ديك شحال 150 غتشيط، نعطيو ولا الظروف منها 100 والدراري الاخرين 50 نفرقوا عليهم. انا ما باغي والو، انا باغي ما نتشدش. هذه مهمة. شنو قال انا؟ قال انا باغي والو، انا باغي ما نتشدش. شوف كيجمع ما بين طابع السخرية وداخل ديك السخرية كيدوز رسائل سياسية عميقة. انت كيبان لك عا ما نتشدش، تضحك، كاين راه فيها رسالة سياسية. شي هاد الرسالة هذه خطيرة جدا، وقالها بذكائه، انا باغي عا ما نتشدش. تصور انه دوز رسالة عظيمة المغربي اليوم، ولا باش يبان لكم الخطورة اللي وصل لها المغرب. تصور مشي للكرة ولا المغربي عنده مشكل ما يتشدش، خذ ال 200 مليون، خذ انت ال 150 مليون، انت شنو بغيتي تعيش، خذ انت ال 20 مليون، خذ اللي بغيت، انا خلي لي على الحرية. يعني معنى المغربي. ماشي باغي شي مطالب سياسية، مطالب دستورية، شي مطالب ثقافية، شي ولا لا. تصور الحق، الحرية حق طبيعي بسيط، باش يبان لك حجم القمع في المغرب.